شباب، طبعا اليوم يا شباب الاعزاز بمطعم تريم حضرموت مندي مثل ما عودتكم. اليوم الفيديو مختلف ويا خمسة شباب، يعني فيديو يا الله فد شي، بس ننتظر لما تجينا الوجبة. وصينا احنا، والله شباب عطشت. كنا عطشانين. طبعا سعد، مصطفى، مبين، حسين، مصطفى. عندنا مصطفى اثنين. إيه. ولكم صاحب القناة عمر. وهسه ننتظر لحد ما تجينا الوجبة ونكمل وياكم مثل ما تحبون. كل فترة انا لازم انزل لكم فيديو جديد، واعتذر هو صار لي قاطع على القناة، يعني بعد هاي شو نسوي؟ شغل. انتظرونا لحد ما تجينا الوجبة. يلا كابتن. يا الله. شباب ما جاي يجي، اجي جت الوجبة شباب. الله اعلم مرة. والله بعدها ما جاي، لا بعد اوف، لا بعدين. اي شباب شكرا. ماكو وين ما خليها قاعدة عشائريه ما ادري عندنا الشيخ مصطفى. مو طلع. ما عندهم هذا ما هذا؟ اي شباب احنا اللي الجسر بعد بس زين. مجاجلوا له توت. خرب الفيديو يعني. لا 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 شوف. شنو اليوم؟ مثل ما عودتكم اليوم فيديو جديد بفقرة أصدقاء عمر الأسمر، سعد، مصطفى، مبين، حسين، مصطفى وعمر صاحب القناة اللي هو قاعد بالصدر مال الديوان. صدر الديوان الشيخ مالتهم. الشيخ مالتهم. لا تذكر الكادر هنا. كادر كله كادر تسمع. يمكن ما كنا تسمع. كادر طبعا يا عزيمة المعازيم مال الكادر. ان شاء الله شباب اليوم المقطع هو مندي، بس خليه يوصل، والله مفتي من الجوع. عندك الكادر الممنتج الصوت يعني عندك هذا. وهذا كتب ما طلع. كله هذا كله قص الفيديو ما يطلع دقيقة واحدة. بس اللقطة الاولانية مال المقدمة وكذا يعني. زين يطلع ساعة. نفس الشيء اللي قراه. ما راح يقص ولا لقطة. تدرون ولا لا؟ لا ما راح لا تشاغل. لا تشغل. مو شغال. وقف وقف، ليش مثل اللايكات؟ هذا الفيديو مثل اللايكات. جاي اخلي لايكات بالايباد وبالتليفون. لا تكذب. شباب مثل ما شفتوا هسه وصلت الصينية، خلينا نقول بسم الله. شباب انتم شنو هاي؟ يا الله. طبعا شباب ما متوفر عندهم اللحم بس الدجاج. انطينا يا كابتن. متوفر بس خلصان. طبعا الفاصوليا. الفاصوليا اليابسة. كابتن باباسي. باباسي باباسي كوكولا اذا اكو. كوكا كولا على قولتك. طبعا ماكو خبز. مصطفى هنا سعد وعمر. لعبة. وهسه شباب فقرة شهيني مثل ما شفتوا. اول لقمة نقول بسم الله. زوم اللي مصور. الله. خلص هذا. والله شباب. شباب اليوم هو التحدي لازم نخلص هاي. هذا صعب. هسه يا شباب ما ترجع لي ولا تمناية. بسم الله. هذا عليه 6 شهور ما خلص. بابا راح الخطية. قالوا هم طبعا طول التحدي قالوا صينيتنا ما تخلص. هذا شوف شو ما تخلص. ذاك الزبال هذا. طبعا الشطه الحارة مالتهم. اخي ما ترجع خبز. اللي يريد عنوان من المطعم يراسلنا او يكتب لي بالتعليقات. مطعم خاص. وفي لا تنزل ولا في ولا لقطة احنا ناكل فيها. انت العب. عندنا مصور. إيه، كان المقدمة بس البداية. ان شاء الله ناس منهم كبير وما يدرون. هذا السمك قد يعظم. اليوم صينية مسح. بس كذا. تدرون شنو؟ بس انتم لما نخلص راح تظلون تانون عمر شو وقت ينزل الفيديو؟ والله على مود تعرفون يا لقطة محذوفة يا لقطة نخليها. وحتى ما حدا عم حتى فيديو ما شاء والله ما اعرف طبعا. اخلي ذاك وقطع. انا جايب اليابسة ويا المندي. شباب احنا ما نعرف ناكل بالخاشوقه. اخاف واحد يتضايق يعني او شيء. لو جايبين رجل هسه. شباب هنا هاي نص ما حد مد ايده عليها. انا لك مصطفى صالح. لازم انا امد ايدي عليها. هاي شو اسمه يمكن بيها. اي والله غلط. هذاك مالك مصطفى هذيك مالك مصطفى. تعديل على مالتك كان. طبعا دايما. شنو فهد ما ضر معاه طن. خاف واحد يرجع ما ضوق بس. ايوه. شباب الليمون ب 4000 هي ما عملت عليه. هلا قاعد نعمل انا حاط كيابل. كنا بيبسي. بيبسي بيبسي والله. ماشي شباب. بلا مني. اكو مثل عاد بالعربي يقول الزلمة تاكل على قد حاله شباب. بس احنا لا قالوا لا اكل. يلا بسم الله. من يخلص الفيديو يبين يا ناصفينها يا مبقينها. ناصفين كل الاحوال. لا والله احنا ضاربين نووي يعني بس ناصفين. البصل عشر ويا شباب. تفاح لوسيه. تعال خليه جواب. شباب طبعا انا اكثر مكان احبه بالدجاجه هو الفخذ مالها. بس ما الدجاجة. انا ناس تحب حكاية بس ما متابع. انقطع دفتر. لكن هو وين ساعد اختصار الدجاجة وكذا. زوم اللي مصور. بسم الله. ممكن تصور. ها هو وين؟ انا الساعة مصطفى بيبسي شكر. يقول لك ما اشتري بيبسي حيرتك. والله فشلنا المتابعين. ساعات يسووا عناد بواحد. صعب الناس. طبعا شباب كان راح انسحب ما كمل يوم للاخير. اي والله صعب صعب. لان كنت معزوم وجيت من العزيمة بوجهي. ويلي. لقمة الصياد. توكل عمك في شغل يا اخي شوية. عبا ماكو شوية. ما في مال اكل. طبعا معزوم كنت وهسه من جيت جماعتي هم عازمين. كيف محمود لا. ايوه. طبعا شباب اكثر متابع متفاعل عندي هو ابو سعود. حتى ما يحكي. مصطفى يحط لنا بس لايكات ماكو تعاليق. احسن. انا حتى حاضرهم. هو كل شيء ماكو. يعني قلت يمكن حتى حاضرنا. طبعا الاكل بالمطعم ويا جماعتك والله ما يشبع منه. يعني تخيل ابو على ابو سعود هذا وجه الجميل اللي يشبع من الاكل. الله يسلمك. الحمد لله طيب. انا حتى بالصيف. حتى بالفلة. وين؟ سلة شو ساعة. طيب مش خليك بيلحق عليك. ادور لكم شباب فد. اخي لقمة الصياد يمك. جاي معاي يا صياد يا حبيبي عن تبقى. اما خلاص واحد ما شو انا صياد لعيون ابو سعود. كثر من الدجاج. اطيب شيء بالدجاجه. شنو هو؟ صدرها لو فخذ؟ والله صدق. مصطفى ضحكتك مال نوعك. ما والله مطيح حظك. هذا جديدة نزلت. ليش احس راح تفوت علينا طبعا هسه الدعوات؟ متابع. خلف الكواليس. ها؟ الصلصه شيء يمكن جماعتي يستحون شباب. هاي هيك شكلها. حسين لقطة يمك ترى صوتك شوي عالي صار. فتسوها. زوم لي كابتن. زوم له زوم. ما اعرف شو اوصف الطعم. اي والله. طبعا صار اكثر من شهر من يتوسلون بي حتى صار يوم. والله بشد. شباب بسم الله. صدق هي راح تتعب على الفيديو. بسم الله. هي راح تتعب على الفيديو. شو راح تقول؟ ما احكي لك. مثل ما يحبون الليمون. غالي. غالي غالي والترخيص، قصدي غالي هو رخيص، غالي هو رخيص. اقصد لك غالي والطلب رخيص مرة. ما كان حق شوي صعبة. طلبوا منك حتى يجي رخيص. مو انت طلبها رخيص يمك؟ ها انت خاص يستعد. لا يزعل رجال فقير لا يمك. امكانية ما عندك. لا ما عنده سلسلة محلات ما طرشي، سلسلة مال محلات. شباب انا بديت احس بالشبع. سوي لي اعلان، سوي لي اعلان. انا قاعد وياكم. خلناك يا معود. نعم. طبعا هاي الصينية بمناسبة ال1000 مشترك. والله كيف. واذا وصلنا 10,000 ايش بيكم طلي؟ لا الشباب وياكم ما شفتوا. بال 200,000 ايش بيكم طلي؟ بالمثل. بس بال 10,000 لا. السيفس بيع رجال. تقول شنو هذا؟ يعني على نحكي بس ما بس ما فيها ما نوب على هو نفس يعني هذا يقول حسين خطبتي. ولا وين هو هذا يكفر اجيبه. شحب التمه شو الموضوع؟ وين؟ هذا يكفر. ما خلص والدجاج ما خلص. شلون ناقل بس دجاج يعني مو طيارة تجيبونه تمه. هو هذا يقول له شباب لا حد يشتري السيرفيس ترى يكفر ذاك الشيء. عمر هسه يلا ضحك صدق. قاعد بطالعه. طبعا شباب طبعا لا عفوية. ما احنا قاعد نبي من قبل الشيخ. تحكي لي عن تكلمني وياك. ابو عمس بعد. مو اكل حار. طبعا شو من دايت انا. طبعا رجعت عشان رجعت. حسين خطبتي. هاي طبعا مسوي لكم ضاب يدللون الاستمناء. احنا صحنا على الكابتن خلي يجيب لنا تمه. شافه. تعوازه. ارواحكم. اي والله. ها اعطيك قدام ابو سعود. يعني هو جوعان. جوعان ما ياكل. انت مو جوعان؟ مو هيش. لا مو هيش. ليش قدام. شباب غير نفس الطليب. مو بناخذ راس ولا لا؟ يلا حطيتها. لا ابو سعد اللي بالتيشيرت مالته. اي والله. يطلع مطلع. ها قل حط لك ازاي؟ انتوا ختلوه. لا ايش بيك يا سعد مو وين؟ ان شاء الله خير. عمي ناكل. ما ينقص بالفيديو. لا. احنا هيك. ما نقص. اي ماكو قافية. لا ينقص؟ صافي. لا طافي طافي بالمتابعين. راح يفجر روحه الشردو. ارجوك لا تفجرني. طبعا هو لا حكي لا ابد. وين؟ احنا ليش نطيع اليوم؟ هم 4 يقتلونه. كل شيء احسن لك. احنا بس اثنين ما نقعد راحة. طابق ثاني همين سقف له حبيدي. واليوم ما متمرن، اشيل هيك ارقع راسه من سقف فاقد الواحد. لا شلون المطعم قاعد انا القاع. مصطفى جيل كانت ما يلا ياكل زين على ما تشرب شاي الرسول. هذا السيكور. والله انه هواي بقى احنا قتل البيت. جبنا جيب تشيز. حسين ايش دخل جبتنا؟ بعتهم. طولت. ما جبت؟ يجيبوا ثمن هي تعوازه. يجيب. جبت عوزة. ابد. جبت تعوازه عمين وجبتهم شبعان. والله شبع شباب خلاص. انت شبعت غير ما كنا كنا اصلا. والله شو يسوي علي يجيب من عرفت اللي هناك. والله لا طيب. بس يبدا. باكل دجاج وستة لما نجي لنا 6000. لا لا ليش ترى؟ تعوازه. لا. صفحة بالمطعم قاعد. خليها. ايش بيك حسين؟ حسين ترى ما ظل قاطع بالفيديو. والله ما يصير يخرب. هاي الحكي ما حلو. لا خلينا نقطع الفيديو. مثل ما شفتوا شباب وحيناها. يلا شباب مثل ما شفتوا انا ما وصلت وياكم نهاية الفيديو، لا تنسون like واشتراك بالقناة وكتبوا لنا ايش تحبون تحديات جديدة او طلعات او فد شي فلوقات، ولا تنسون ال like شباب، اهم شيء ال like وصلنا 1000 مشترك وان شاء الله بمناسبة ال 10000 اذبحكم في CFS.